في الفيديو ده من قناتكم زي التاريخ ما بيقول هنا علي، هنعرف مين هو إويس باشا، الأخ الغير شرعي قانونيا للسلطان سليمان القانوني. بس ما تنسوش الاشتراك في القناة وفعلوا الجرس، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك عشان توصل لكم كل الفيديوهات. هو ابن السلطان سليم الأول، ومع ذلك فلقد كان مستبعدا تماما من العرش، وذلك لأن أمه ولدته في بيت رجل آخر كان وفيا لأخيه السلطان سليمان القانوني. وعندما توفى في تمرد في اليمن بكى عليه سليمان القانوني وقال: اليوم مات أبي وأخي. ولد أويس باشا عام 1512 ميلاديا، وتوفي عام 1547 ميلاديا، أي أنه قد عاش 35 عام. يعتبر ابن غير شرعي للسلطان سليم الأول، لأن أمه ولدته بعد أن غادرت القصر في الوقت الذي يمنع فيه القانون العثماني الاعتراف بالأمراء الذين يولدون في بيوت أزواج أمهاتهم. وفقا للمؤرخ العثماني القديم علي مصطفى أفندي، فلقد ولد ابنا للسلطان سليم الأول في السنة الأولى من توليه لعرش الدولة العثمانية، أي أن سليمان أكبر من أخيه أويس بحوالي 18 عام. المهم، تقول الرواية أن والدة أويس كانت جارية في الحريم العثماني، وبسبب سلوكها الغير منضبط تم طردها من القصر. وفقا لقوانين القصر العثماني، فإن الجواري الذين كانوا يطردون منه كان يتم تزويجهم من رجل من البكوات أو رجل ميسور الحال. المهم، تم التخلص من جارية سليم وتم تزويجها من رجل آخر، ليكتشفوا بعد فترة قصيرة أنها كانت حامل، وبأن حملها كان سابقا لمغادرتها القصر. وبالطبع أنهم كانوا يعلمون جيدا أن حملها من السلطان سليم الأول، فقد غادرت هذه المرأة القصر وفي أحشائها ابن السلطان سليم الأول. وبما أنه قد تم عقد قرانها على الزوج الجديد، فلا يستطيع السلطان إرجاعها مرة أخرى، وعلى هذا تم ولادة ابنه في بيت رجل آخر، فتم حرمان الأمير من كل حقوقه، حتى أنه لم يحمل لقب شهزادة، وظل دائما بعيدا عن القصر. ولكن طبعا كان هناك اعترافا من القصر بأنه ابن السلطان سليم الأول. وعندما توفى السلطان سليم الأول عام 1520 أصبح سليمان هو سلطان الدولة العثمانية، ولم يكن لأويس حق التفكير في الوصول إلى العرش، وقد كان هذا الأخير وفيا لأخيه السلطان. فسرعان ما بدأ يترقى في المناصب، وقد حرص السلطان سليمان على إبقاء أخيه أويس في أقصى الإمبراطورية العثمانية كأنه في منفى، لكنه واصل في اعتلاء مناصب هامة حتى لقب بأويس باشا. وفي عام 1535 ميلاديا، بعد فترة قصيرة جدا من الاستيلاء على بغداد، تم إعلان أويس باشا حاكم لهذه المنطقة الهامة. وفي سنة 1547 ميلاديا تم قتل أويس باشا على يد المتمردين. وحسب ما ذكر المؤرخ العثماني علي مصطفى أفندي، أن السلطان سليمان القانوني بكى عندما علم بخبر وفاة أخيه، حيث يقال أنه قال: اليوم مات أخي وأبي. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، متنسوش الاشتراك في القناة واستنوا الفيديوهات الجاية معايا أنا هنا علي في زي التاريخ ما بيقول.